بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم إني تبرأت إليك من حولي إلى حولك، ومن ضعفي إلى قوتك، ومن عزمي إلى عزمك، ومن عجزي إلى قدرتك، ومن فقري إلى غناك، ومن انكساري إلى عزتك، ومن ضيق اختياري إلى براح إرادتك. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله، وعلى كل نية خير، وعلى ما نوى عليه النبي صلى الله عليه وسلم، وعلى ما نوى عليه الصحابة، وعلى ما نوى عليه التابعين، وعلى ما نوى عليه عباد الله الصالحين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلى كل نية خير. طبعا اليوم إن شاء الله تعالى بدنا نتحدث عن مخرج الدال. بالبداية طبعا وكما عودتكم بنحكي على خطوات نتدرب عليها حتى نكون عم نمشي بالسليم، حتى أكون أنا عم بتدرب بالطريقة الصحيحة، الآلية الصحيحة لهذا المخرج. تمام؟ يعني في أخوات ودائما بعيد وبحكي لكم إنه بيقولوا لنا نحن عم نتدرب بس صرنا زمان عم نتدرب بس ما عم يزبط معنا. أخواتي العزيزات، ما تمشي على عبث، ما تقولي إيه والله أنا عم بتدرب لحالي. طيب ارجعي لشيختك، ارجعي مثلا فيك ترجعي لي إلي لحتلاقي كل شي موجود. أنا بتدرب 1 2 3. لا، أنت عم تتدربي بالطريقة الخاطئة، أنت عم تتدربي بطريقة خاطئة. تمام؟ أنا هاي الخطوات اللي بذكر لكم إياها هي تجربة شخصية، لأنه صارت معي. كنت أتدرب على حرف أو مخرج طريقة خاطئة، سبحان الله ربنا أكرمني. وهي طبعا هي الخطوات اللي أنا ماشي عليها، يعني كل شيخة أعطتني فكرة، أنا جمعتهم وساويتهم، يعني خطة كاملة امشي عليها حتى أتدرب على هذا الحرف أو آلية هذا المخرج. تمام؟ بقى هي الطرق اللي نحن عم نمشي عليها أو أنا عم بذكر لكم إياها هي مو مثلا عن عبث أو لا، هاي خطوات أنا مشيت عليها وتدربت عليها حتى ربنا أكرمني. ويعني لازم نعرف إنه نحن عم نتدرب بطريقة صحيحة. هذا الفيديو ملم بكل المعلومات اللي بتتحدث عن مثلا مخرج الدال اليوم بدي أحكي لكم عنه، كل شيء وكل الطرق اللي أنا بدي أمشي عليها والخطوات اللي أمشي عليها حتى أتدرب على آلية حرف الدال. تمام أخواتي العزيزات، ما نستهين ولا بأي خطوة، ما نستهين. كل هاي الخطوات رح تساعدك وحتلاقي نتيجة أسرع بوقت أقصر. أنا ما حقول يوم يومين ولا شهر وشهرين ولا 4 ولا 5، بس يعني يعني اللهم صل على سيدنا محمد حتى يرضى سيدنا محمد، حيكون عندك وقت أقل بالتدريب على هذا الحرف، لأنك ألميتي بكل المعلومات الخاصة أو المختصة بهذا الحرف المتعلقة بهذا الحرف. فأنا صار عندي كل شيء بذهني بذاكرتي بمخي بدماغي بعقلي، صار عندي كل المعلومات اللي حاوية هذا الحرف. أنا بضل علي إني طبق واتدرب. تمام؟ بالبداية طبعا دائما نحن بنستعين بالله عز وجل وما نترك الدعاء، صلاة 2 ركعتين قيام ليل، قضاء حاجة، صدقة، تجديد النية، الله استغفار، صلاة على النبي. هاي الخطوات يعني نعمل لو انه ما قل، يعني شيء قليل، لو انه شيء قليل ان كان استغفار او صلاة على النبي، يعني 100 وانوي على نية يا رب تكرمني تفتح لي فتوح العارفين في هذا الحرف او هذا المخرج اللي انا عم بتدرب عليه. طبعا احنا بنستعين بالله دائما بكل امور حياتنا. تمام؟ ثانيا نعمل حركات للفك، بحاولها لين شوي صغيرة من فكي أنا وعم بتدرب، بحاول أعمل حركات للفك حتى يكون معي سهل لين في مرونة أنا وعم بتدرب، بتساعدني شوي. تمام؟ مثلا
نتدرب على، يعني في أخت من الأخوات بحلقة تحسين التلاوة بتحكي لي أستاذة هنا ليش مو المرة الجاية تعملين لنا هاي الحركات، تعلمين عليها حتى نحن نصير نساويها إن شاء الله تعالى. مثلا حركة اللسان، دور لساني على اليمين على اليسار، تمام. للفك السفلي، لأتمام الكسر، طبعا للياء وللكسر، تمام. ومثل ما بقلكن دائما بقلكن الفتح والضم والكسر هي مخرج، نص مخرج تعتبر نص مخرج، تمام. لا حتى افتح الحلق من الداخل، تمام. هاي الطريقة بتساعدني على التخلص من الإمالة، بتساعدني إني أنطق الحرف الألف بالطريقة السليمة، بتساعدني إني أفتح مخرجي من الداخل، بتساعدني إني أنا أتخلص إذا صار عندي خيشمة. كيف؟ هلأ وقت بيكون مسكر من الحلق وأنا عم بنطق الحرف، مسكر من هون، بما إنه الطريق مسكر رح يروح يلاقي طريق تاني، مخرج تاني فاتح اللي هو الخيشوم، فتلقائيا بيروح للخيشوم، يصير عندي خيشمة. بقى أنا هي الحركة بتخلص منها من كتير شغلات، تمام. وبتساعدني على الفتح، تمام. للضم إني أنا أكمل شفتي، أوه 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 أوه. أنا معلي، ساعدي حالك بحواسك، مثل ما أنا دائما بحكي لكم اشتغلي بكل حواسك. أوه أوه أوه. ساعدي الشفتين بإيديكي، خلي يصير عندك شوية ليونة، شوية مرونة للفك، تمام. فيني أعمل مثلا هاي الحركات عادي أخواتي، عادي، تمام. حتى انت تساعدي حالك، بدك تساعدي نفسك انه انت تنطقي هذا الحرف بالطريقة الصحيحة. ليني اشتغلي على مرونة الفك لك، مو بس انت قبل ما تتدربي، انت وعم تجلي حاولي ساوي، انت وعم تطبخي استغلي الوقت عشان يصير فكك لين. فكنا أخواتي جامد، ليني الفك، تمام. ثالث خطوة إنها بتدرب على المراية. ما بدي أتدرب على المراية، التليفون بإيدي. أخواتي والله أنا كنت استهين بالبداية إنه تدربي على المراية، أنا بدي أقعد على المراية، هلا بعدين تخليني أجرب. كان عندي حركة شفايف كتير تخلصت منها، كنت لاحظ إني أنا بسكر المخرج من الداخل تخلصت منه. كتير شغلات بتتخلصي منها، بصيري تنتبهي على حالك كيف عم تركزي، الطبقي الأحكام النون الساكنة والتنوين، تمام. ما بدك تتدربي على المراية، تليفونك أكيد بإيدك على طول، حطيه وحطي على الكاميرا الأمامية وحاولي تدربي، هاي مراية يعتبر، تمام. طبعا رابع خطوة إني أنا أتدرب من 3 ل5 ساعات يوميا أخواتي. انضغطت صار عندي سفر ساعتين، بس لا تتركي حالك يوم بدون تدريب. كانوا يقولوا لنا يوم بدون تدريب بيرجع الفك 7 أيام إلى الوراء. تصوري أنت عم تتدربي وتشتغلي على حالك ويوم ترجعي 7 أيام للوراء. لا والله كتير، تمام. هلا إذا أخت من الأخوات سألتني طيب أنا شو بدي أساوي من 3 ل5 ساعات، أنا رح أقول لك بداية بتحضري فيديو بخص هذا الحرف اللي انت بدك تتدربي عليه. تحضريني شخصيا، احضري الشيخ الدكتور أيمن السويد، احضري أي شيخة أي شيخ، احضري أكثر من فيديو. كنت أحضر 10 فيديوهات أحيانا باليوم والله وأكثر، أقعد ساعتين بس أنا عم بحضر فيديوهات على هذا المخرج. بدي أعرف الآلية، بدي أعرف الأخطاء الشائعة، بدي أعرف مخرج هذا الحرف، صفات هذا الحرف، وما يتعلق به من معلومات حاوية لهذا الحرف. طبعا هذا الفيديو رح تلاقوا فيه كل شيء، ما بتعتازوا تروحوا تحضروا فيديو تاني وثالث ورابع، لا، حتلاقي حاوي كل شيء. يعني شو يعني؟ أحيانا بيكونوا منزلين لك الأخطاء الشائعة لهذا الحرف فقط، الطريقة الصحيحة لا، أنا عم بعطيكوا كل شيء، تمام. 2 بتحط تسمعي صورة،
اسمعي يوميا صورة أختي العزيزة، اسمعي على ما يقل 10 مرات. انتبهي لتطبيق هذا الحرف اللي انت عم تتدربي عليه. أحكام النون، أحكام النون الساكنة والتنوين والميم الساكنة، المدود، المخارج، الصفات، التفخيم، الترقيق. ركزي على كل كلمة. تمام؟ مثل ما حكيت لكم ودائما بقول لكم احضري، يعني اسمعي من الصور القصيرة، من الذاريات ورايح. تمام؟ أيضا بحضر فيديو ثلاثي الأبعاد لهذا المخرج. ليش؟ لأنه بيورجيني يعني حركة هذا الحرف من كل جوانب الفم، من الأمام، من الحواف، مثلا إذا كان هو من الحواف، من الحواف، من المقدمة، إذا كان في استعلاء بأرجيني، من الحنك الأعلى، الحنك السفلي، كل شيء. تمام؟ بعدها نتدرب على هذا الحرف بالمد الطويل والقصير، يعني فتحة، ضمة، كسر، سكون، والألف والواو والياء اللي هي حروف المد الطويل. تمام؟ وأكثر شيء أختي العزيزة حاولي يكون أغلب تدريبك وقت الحرف بيكون ساكن. مثلا جيبي قبل همزة مفتوحة، أد، إيد، أود، مفتوحة، مضمومة، مكسورة، وتدربي عليه، لأنه دائما الأخطاء الأغلب الأخوات بيكون بالحرف وقت يكون ساكن. تمام أخواتي العزيزات؟ بعدين نجيب كلمات حاوية هذا الحرف، بأول كلمة، وسط الكلمة، آخر الكلمة، مفتوح، مضموم، مكسور، بعده ألف، واو، ياء. تمام؟ طبعا هلأ بنتدرب على مخرج، أو بحكي لكم مخرج حرف الدال. طبعا مخرج حرف الدال يخرج من طرف اللسان مع منبت الأسنان، من طرف اللسان مع منبت الأسنان، أو أصول الثنايا العليا. الأصول أصل اللي هو المنبت، منبت الأسنان أخواتي. خليني أرجيكم مخرج الدال. طبعا هذا مخرج الدال والتاء، شايفين؟ شايفين؟ تمام، طرف اللسان مع أصول الثنايا العليا. طبعا صفات مخرج الدال، بداية عنا الجهر، بداية عنا الجهر. طبعا الطاء والدال والتاء نفس المخرج، ولكن يلي بيفرق بيناتهم صفات، الصفات. تمام؟ عنا مخرج الدال فيه جهر. هلا عند نطق حرف الدال يصير عنا تضام للوترين الصوتيين واهتزازهما وانحباس كثير لهواء النفس. وين الأوتار الصوتية؟ بحط إيدي هون، بدي أحس بالاهتزاز. أد. طبعا القلقلة هي بتقوي الحرف، بتقوي الحرف الدال. تمام؟ بحط إيدي هون الوترين الصوتيين بالحنجرة، هي الحنجرة، بحس شلون عم يهتزوا أنا عم بنطق الدال. أد، إيد، أود، ولكن في تضام للوترين الصوتيين وانحباس كثير لهواء النفس. طبعا ثانيا فيها الشدة، شدة فيها صفة الشدة، يعني مثل ما في انحباس كثير لهواء النفس، أيضا في انحباس تام لصوت الحرف، انحباس تام يلي بيساعد هذا الحرف يخرج اللي هو الدفع والقلقلة، وبيقويه اللي هو الدفع والقلقلة. تمام؟ أد، مو بقول أنا أد. طبعا هاي من الأخطاء الشائعة، يعني يقول أنا أد. شو سويت؟ ضغطت على المخرج وشديت عليه بزيادة. هو في شدة، ولكن مو شدة التكلف اللي يقول أنا أد. بداية يعني أنا هذا التكلف ما بيخليني أنطق القلقلة بالطريقة الصحيحة، وبيخلي الحرف يعطي الشدة الزايدة، شدة زايدة، تكلف زايد. تمام؟ وبتصير عندي شوائب بهذا الحرف. أد أو أد، يعني شوائب تخرج مع هذا الحرف. والخطأ الثاني إني أنا أقول روح أخبط فيه بطرف بالأسنان، أد، أخبط فيه طرف الأسنان. هدول أخطاء شائعة. صدقوني القلقلة سهلة، يعني إن كان بالدال والله قطب جدًا سهل. هلأ أنت قوي المخارج القطب جدًا بالقلقلة. أد.
أما أد. شايفين؟ أنا هيك سكرت المخرج ويعني تكلفت فيه يعني والقلقلة ما بتخرج. تمام. تانيا ممكن أنا أعمل أخبط فيه الأسنان، خطأ. ارجعي بطرف اللسان للوراء شوي، ارجعي شوي لورا، ارجعي شوي لورا. تمام. ها لا، دا دو دي أد إيد أود دا دو دي. تمام. القلقلة جدا سهلة وقت تكون بقطب جدا. يعني القلقلة أنا بقول هي بتساعد هدول الحروف إنه تخرج بكل سهولة. تمام. طبعا فيها صفة الإصمات وفيها صفة الاستفهال وفيها صفة الانفتاح. فيها صفة الاستفهال يعني اللسان بده يكون بوضع الراحة، اللسان بده يكون بوضع الراحة، مو روح فخمها، ما روح فخمها، اللسان بوضع الراحة. دا أنا ادفع الصوت فيها، ادفع فيها من الرئتين، ادفع فيها قوية بالدفع وقوية بالقلقلة. أيضا فيها صفة القلقلة وهي اضطراب الحرف في مخرجه عند النطق به ساكنا حتى يسمع له نبرة قوية. دائما بنلاحظ طنجرة الضغط شو بتساوي؟ نفس الشيء. القلقلة نفس الشيء. بتشوفوها شد على حالة طنجرة البخار؟ لا بالعكس، بتطلع بكل سهولة بكل سهولة. أخواتي العزيزات، ما في داعي اتكلف فيها وشد عليها شد التكلف، هي كتير سهلة، كتير سلسة بالخروج. تمام. واللي بيقويها مثل ما حكيت لكم القلقلة هي اللي بتقويها نتيجة انحباس للصوت وانحباس النفس، فاللي بيقويها هي القلقلة والدفع من الرئتين. إيد أود دا دو دي. تمام أخواتي. طبعا فيها صفة الجهر والشدة والقلقلة، هي صفات قوية بحرف الدال ويعتبر الحرف قوي. طبعا فيها صفة الانفتاح، انفراج ما بين أقصى ظهر اللسان والحنك الأعلى. أنا ما ورجيتكم الصورة، شفتوا شلون في انفتاح؟ شفتوا الانفتاح؟ بسم الله. شايفة انفتاح ما بين ظهر اللسان والحنك الأعلى حتى يخرج بكل سهولة. أيضا الانفتاح بيساعد الدال إنه تخرج. لو كان في إطباق خلص انغلق المخرج تماما، يعني انحباس للصوت وانحباس للنفس وإطباق، فالصوت الحرف ما رح يخرج، حينغلق المخرج. بقى في صفة الانفتاح بيساعد أيضا على خروج حرف الدال بكل سهولة. تمام أخواتي العزيزات، لا ننسى نعمل اشتراك للقناة ونضغط على زر الجرس ونعمل مشاركة لكل الأصدقاء والأحباب، عسى ولعل يستفيدوا من هاي الفيديوهات. وشعاري هو: واجعل لي لسان صدق في الآخرين.